السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى. معكم منصف العاصمي. كيف كتعرفوا الاخوان، درنا محل ديال الزليج، ولينا كنبيعو جميع les catégories ديال الزليج. واليوم غنبارطاجيو معكم هاد les grands formats ولا هاد les plaques اللي كبار. بالنسبة للاستعمالات ديالهم، عندهم متعددين الاستعمالات. تقدر ديرهم في الارض ديال الفيلا، تقدر ديرهم في الارض ديال الدار، تقدر ديرهم panneau décoratif، وتقدر تخدم بهم حتى les salles de bain، وتخدم بهم حتى les cuisines، وتخدمهم في اي بلاصة عشقتيها. بالنسبة لهاد les plaques الكبار فيهم 3 متر و60، وهنا غنبارطاجيو معكم les prix ديالهم على حسب ال quantité. مترو و60 على 3 متر و20، بحال هادي اللي كتشوفوا فيها ال open box، وتقدروا تقداو من عندنا، وفي نفس الوقت حنا اللي نخدموا لكم. وبطبيعة الحال la livraison ديما كنقولوها لجميع المدن، جميع المدن كنليفريو لكم الاخوان. كنوقفوا على السلعة حبه حبه حبه، ياك، كنتريو داكشي وكنليفريو لكم جميع المدن. بالنسبة la pose، حتى هو هاد les grands formats كندوزوهم في جميع المدن. بالنسبة لاي حاجة كاينه في ال produit كتبقى ديالنا بطبيعة الحال، في حاله ما الا غلطنا مثلا في ال référence ولا في ال nuance ولا شي حاجه، حنا اللي كنجيو كنعاودو نبدل لكم les produits. بالنسبة للناس اللي كيتقداو من عندنا، ضروري مؤكد كنديرو بحساب واحد réserve، واحد شوية ديال le stock حتى كتكملوا les travaux ديالكم. بغيتو تواصلوا معنا مثلا باش تكملوا les travaux ديالكم، اولا تكملوا البيع ديالكم، ولا تكملوا الاصلاح ديالكم، كنبقاو معكم على تواصل دائم حتى كتكملوا الفيلا ديالك اولا الدار ديالك ولا اللي كنتي كتصلح. بالنسبة للتليفون ديالنا 06 63 58 33 14. بالنسبة للثمن ديال هذا 900 درهم لل mètre carré حتى ل 1200 درهم لل mètre carré على حسب الموديل اللي غادي تختار. وبالنسبة للثمن، ثمن الاخوان هاد 1200 درهم راه ما كتجيبش لك حتى ال Galaxy premium، باش تعرفوا. donc راه ال produit مقارنة مع الثمن ديالو راه رخيص بزاف بزاف بزاف، فهمتي، رخيص لواحد الدرجة ديال ما يمكنش. اللي خاصكم هو انه تشوفوا العبارات اللي غيناسبكم وكيفاش غيتحط والناس اللي غيحطوه. وبطبيعة الحال حنا الاختصاص ديال هادشي، عندنا matériel ديالو، عندنا équipe bien formée. مع تحياتي لكم الاخوان، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، وما تنساوش دير واحد ال like، واحد ال abonné. اللي باقي ما مشاركش يشارك، واللي كيعرف شي واحد كيبني اولا كيصلح اولا باغي زليج يبارطاجي معاه التليفون ديالنا ان شاء الله والاخوان. نتوما شوفوا معانا الاخوان لي داكشي علاش كتبقى ديال ليسبان. غادي تشوف شحال طبقة ديال donc تقمش تسعية. اليوم نخرجو معكم شوية الجديد. شوية الجديد. معكم هادشي. كلشي ديال la peau مكيزلخش، بالعكس حرش، فهمتي، حرش كامل. هاد الحروشية تقدر تأثر على شوية ديال. كشفعو في contre-marche، كشفعو في la marche. يعني باش كنجيو نشوفو هنا الفرق مكنشوفوش شوفي هنا وهنا وهنا وكاين الفرق. في حالة ما إلا كنتي باغي تصبغ موديل واحد وغتفكر واش كاين اخويا منصف هذا وهذا وهذا، ولا كاين غير ندير ال marche ونبدا نقلب على ال contre-marche كيفاش جي. بالنسبة لل contre-marche انت جاي من l'usine، ماشي séparé، لا ماشي مصايبة، لا اللي جاي من l'usine. نتوما كيفاش كتشوفو جاية وضيعة، كاينش الفرق. ال gabarit ديالها déjà بحال هكا، العجينة ديالها déjà بحال هكا، donc غتكون très solide على داكشي لي كنصايبو هنايا ديال بال 45، كنصايبو 45. هذا مكان الإخوان.